السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله كامل اموركم مليحة. اليوم بعثوا لنا واحد الفيديو، اقسم بالله غير يبكي الحجر. الفيديو هذا تاع واحد السيد راهو يحقر في واحد المرأة، كنخليكم تشوفوا الفيديو. المهم انا ما عندي ما نقول، اقسم بالله jamais اثر فيا فيديو كيما هذا. المهم خاوتي نخليكم تشوفوا الفيديو ونرجع نكمل نهضر. هيا ماما، هاكي هضري، هاكي هضري هضري هضري، شكي في قلبك، هضري. شوفوا، انا كي قال لك واحد راني وليه ورجاله عايشه مع بنتي، درت citerne ملي درتها، شوفوا شحال كان 2021. من 2021. شوفوا شحال كان ال citerne فوق السطح، شوفوا شحال كان ال citerne فوق السطح، وحده، زوج، انا ثلاثة. واخري نوري لهم. شوفوا شحال ال citerne فوق السطح. ها مال هادو كاع citernes، ها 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 هي زيديك هضري. حنا في حرب مع الجار اللي يسكن تحت السطح، هما اربع جوارين، ثلاثة ما هضروش. غير هذا قال لك واش خبار درتي citerne؟ واش خبار نتيا تدي citerne بلا ما تدي الاذن تاعي؟ المهم درت citerne تي. وين حطيتيها ماما؟ حطيتها فوق palais de palais de palais de repos. palais de repos، ملك الجميع، ما درتهاش فوق داره. تحلف، قال لي اقسم بالله لا نتقبها لك. وصلنا la police، شكينا. عملوا الماء. ضربوا بنتي، صورنا، درنا certificat، dossier. اليوم تقبوا لي ال citerne، عام تقبوا ال citerne، مش عامل شكايه، ما داروا لي والو. اليوم تقبوا كاع ال citerne، تقبوا لي citerne تي. لمن نروح نشتكي انا؟ لمن؟ اللي درتها بالتسلاف وبالدين، والعام اللي فات بزاف رقدت ونطلقت روحي، ما نشوفش، راني غير نداوي ونجري. علاش هاد الحقره؟ وانا ما رايحين، هاي متقوبه، راكم تشوفيها متقوبه، ماشي مطردقه، ماهيش مطردقه. لاباس بيها. جديدة. ها هي ضربة، ها هي. مضروبة. حسبي الله ونعم الوكيل، انا رانا رايحين في هاد البلاد من الحقره. راني شاكيه في 24. لا، زوج نساء عايشين وحدهم. قال لك داروا هكا، داروا فيديو باللي راهم مضرورين. درنا فيديو كي كانوا يتهجموا عليا ودرنا. هجموا على بنتي وضربوا بنتي. حسبي الله، واني انني نداوي في عويناتي، والله ما ريحت، والله ما ريحت. حسبي الله ونعم الوكيل. كل ما وصل لي صوتي يجتلني، ها هضري. انا باغي صوتي يوصل لان بغيت تبون انا يسمعني، بويا تبون، حقروني، انا بنت مجاهدة، راني محقوره. كما شفتوا خاوتي، اقسم بالله غير الفيديو يبكي الحجر. ونفرضوا حتى وتكون دي غلطة، ما نشوف، مانيش عارف المشكل اللي بيناتهم، ما نقدروش نعرفوا اذا هو صح اللي ثقبها ولا ماشي هو. على كل حال كارثة، اقسم بالله غير كارثة. وانا واش نقول لك اختي، اذا كان ظالمك صح قومي عليه الليل، الثلث الاخير تاع الليل. ما كان لا دولة لا عدالة لا امريكا لا روسيا لا النووي، اقوى سلاح بشرية هو الدعاء. ادعي عليه في الثلث الاخير تاع الليل وشوف ربي كيف يخرجها له فيه. المهم الفيديو بعثوه لنا في تليجرام، حبيت نشاركو معاكم، وكما قلت لك ان شاء الله ما تربحش. وهذا ما كان. الناس اللي اول مرة يشوفوا القناة، قناة نحط لكم فيها اخر الاخبار، ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.